وليداتي، امكم نعيمه غادي تقدم معكم البانكيك بالطريقة ديالي اللي كنعرف انا. عندي هنا زلافه ديال الدقيق، عندي جوج خمارات حمر، وحده ديال ال vanille، عندي ثلاثة د البيضات، عندي 3 المعالق ديال زيت المائده، وعندي كاس ونص ديال الحليب، وعندي قطيره ديال معلقه صغيرة تقريبا ديال الخل، وقبيصه د الملحة، وثلاثة المعالق سنيده. ودابا وليداتي واخوتي المتتبعين ديالي، انا عندي زلافه ولاني ما عرفتش راسي شحال غادي يدخل لي ان شاء الله باذن الله، وانتم غادي تشوفوا الخليط ديالي شحال غادي يهز لي. نبقى معكم ان شاء الله. بسم الله، توكلت على الله. عندك 3 المعالق سنيده. عندي 3 المعالق ديال سنيده، نخلطهم مع هاد البيض مع البيض ديالي. اللي بغى يزيد 4 المعالق على حسب، انا القياس اللي عندي هو هذا، واللي بغى يذوب الماء القياس وداك الشيء يزيد شوية. وليداتي دابا نطرب هاد البيض. عندي قبيصه د الملحة، عندي وليداتي 3 المعالق ديال الزيت الرومية، عندي وليداتي هذا ديال الخل، عندي خميره، دابا غادي نخلط هذا الخليط ديالي. غندير وليداتي كاس ديال الحليب اخوتي، وغادي نزيد نص كاس اخر. دابا وليداتي غادي ندير الطحين. درت 4 ديال المعالق ديال الطحين كبار. دابا خوتي غادي نخلطها في الخليط ديالي. هو كيجي شي شوية قاصح على بغرير. شي 7 المعالق 8. 8 المعالق دابا درتي. هانتوما وليداتي مازال خفيف، مازال غادي نزيدو الطحين. 8 هادي 9 10 يلا نتوما وليداتي درت 11 ديال المعالق كبار. ها نتوما تقريبا زلافه وواحد شوية ديال الطحين. ها نتوما وليداتي ها الخليط ديالي كي ولا. ها نتوما وليداتي ها نتوما وليداتي. يلا وليداتي شوية ونرجع معكم. البانكيك ديالي ها هي العجينة ديالو ما شاء الله، راه ما كتقطع ما والو. هانتوما ودابا على انا درت زلافه كبيرة ديال الدقيق، وانتم على حسب، كاين الدقيق المزيان اللي كيشرب، كاين اللي ما كيشربش. ودابا وليداتي انا الله يحفظكم ليا والله ينجيكم ان شاء الله، يطيب البانكيك ديالي ونقدموا مع وليداتي العزاز خارج المغرب وداخل المغرب. الله يحفظكم وينجيكم لينا، وتبعوا معنا وليداتي الله يحفظكم، وديروا لنا اللايك الله يوقف معاكم ودعمونا، وان شاء الله باذن الله بكم غادي نطلعوا برب العالمين. الله يسر لكم الامور يا رب العالمين، والله يحفظكم ليا وليداتي. دابا غنخليوها المشاهدين ديالنا شي 10 دقائق على ما يرتاح ونطيبوه ان شاء الله ونشاركوه معكم. ها انتم وليداتي البانكيك من بعد 10 دقائق كي كيولي الشكل ديالو النهائي. ها انتم وليداتي، ها انتم وليدي، دابا غنبقاو نطيبوه وليداتي. ها انتم وليداتي، ها انتم المشاهدين البانكيك ديالنا هو كيطيب في المقله، هذا هو الشكل ديالو كي كيكون. يلا ها انتم اخوتي، ها البانكيك ديالي وجد اخوتي العزاز على قلبي. ها هو البانكيك ديالنا وجد، ها هو قدمناه معاكم. ها انتم اخوتي، ها البانكيك ديالنا، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم، ومع السلامة فيديو الجاي ان شاء الله.